الجمال، السلام عليكم ومرحبا بكم في تقديم كتالوج شهر فبراير. كتالوج اللي مليء بالمستجدات والعروض الاحتفالية والرائعة. غنبداو بأول فقرة واللي هي فقرة المستجدات. أكبر إطلاق لهذا الشهر هو من الماركة الفاخرة للعناية بالبشرة نوفيج، مجموعة جديدة اللي كتنضم لمجموعة منتجات نوفيج واللي هي مجموعة نوفيج سكينرجايز. هذه المجموعة كتحارب جميع علامات تقدم السن الأولية بشكل فوري وعلى المدى البعيد، كما أنها كتقلل علامات التعب، كتحافظ على حيوية البشرة وكتساعد إعادة شحن طاقة الخلايا وتنشيطها، وكتمنح حماية شاملة من المؤثرات البيئية، وكتساعد في تحسين إشراق البشرة ب 25 مرة أكثر. مجموعة نوفيج سكينرجايز كتناسب جميع أنواع البشرة وكيمكن استعمالها ابتداء من سن 20، ومتوفرة في هذا الكتالوج بخصم 30%. الجديد الموالي هو مجموعة دوان ستوكهولم، ان نوفو فون دو تان، لو فون دو تان إلو سكين اكوا بوست، متوفر في 4 ديال الالوان، كيعطي تغطية متوسطة، كيعطي ترطيب اللي كيدوم 8 ديال الساعات، وكيعطي مظهر صحي ومشرق اللي كيدوم طوال اليوم. لو نوفو فون دو تان كيناسب البشرة العادية الى الجافة، وفيه عامل الحماية من الشمس 20. وبمناسبة إطلاق لو فون دو تان كنقدموا لكم عرض جد متميز، يمكن لكم تشريو أي جوج من الاختيار ديالكم ب 139 درهم فقط، مما يعني أنكم كتوفروا 55%. وفي هذا الشهر الاحتفالي كنقدموا لكم اون ايديسيون ليميتي لو دو بارفان لوف بوشن ميدنايت ويش، اللي هو عطر شرقي فاكهي مستوحى من موسم الأعياد. العطر كاين فاتح على دي نوت دو سوريز كونفيت، في لي نوت دو كور كنلقاو الكافي، وفي لي نوت دو باز كنلقاو لو مسك بوازي. العطر مقدم لكم في هذا الكتالوج بخصم 65%. دائما مع الاجواء الاحتفاليه كنقدموا لكم لو بان موسون تشيري بلوسم ان لوف، اللي مستوحى من الرائحه الاسره لزهره الكرز، كيتميز بتركيبه منظفه خاليه من الصابون وبمعدل حموضه متوازنه، كيساعد حمام الفقاعات على الاسترخاء من بعد يوم طويل وشاق والاستمتاع بجو رومانسي ساحر. لو بان موسون مقدم لكم في هذا لو كاتالوج بخصم 40%. وباش تعبروا على الحب ديالكم للاحباب والاصدقاء كنقدموا لكم مجموعه لوف ليتر مكونه من كريم اليدين وصابون برائحه منعشه، مجموعه مستوحاه من اللمسه الرومانسيه لكل رساله حب، بتركيبه معطره كتخلي اليدين ناعمه وسلسه، متوفره في هذا الكتالوج بخصم 60%. والوضع لمسه اخيره للاطلاله ديالك كنقدموا لك في هذا الكتالوج مجموعه اكسسوارات بولار روز مكونه من ان كوليي ودي بوكل دوغي باحجار شفافه محاطه باحجار براقه، مقدمه لكم في علبه هدايا جاهزه ومتوفره في هذا الكتالوج بخصم 40%. جديد اخر مجموعه دوان ستوكهولم قلم الايلاينر اللي كيعطي نتيجه كدوم طويلا، كيعطي اطلاله جد قويه وكيوفر تحكم ودقه بفضل الحجم الكبير ديالو، بالاضافه الى انه سهل الازاله وكيتميز باصباغ سوداء غنيه، وتقدروا تستافدوا منه في هذا الكتالوج بخصم 40%. جديد آخر مجموعة دوان ستوكهولم المرهم الخاص بالحواجب، كيتميز بالفرشاة المدمجة لسهولة الاستعمال والدقة، كيتميز بتركيبة غنية بالأصباغ كتحول من كريمة إلى بودرة وكتعطي مظهر طبيعي إلى جريء، تركيبة كتدوم طويلا وكتقاوم التلطخ، وتقدروا تستافدوا منه في هذا الكتالوج بخصم 40%. واخر مستجد في هذا الكتالوج هو الجل المنظف الواقي لليدين اللي كيتكون من 60% من الكحول ذات اصل طبيعي، كيساعد على ازاله البكتيريا وعلى تنظيف اليدين بدون الحاجه الى الشطف، مقدم لكم في هذا الكتالوج بخصم 45%. والان غادي ندوزو لثاني فقره واللي هي فقره العروض. افضل عرض في هذا الكتالوج لكل طلبيه قدمتوها بقيمه ديال 200 درهم، كيكون عندكم الاختيار ما بين عطر اكلا فام ويكاند او عطر اكلا للرجال ب 139 درهم فقط، مما يعني انكم كتوفروا 55%. والعنايه بالبشره
وخصيصا من مجموعة اوبتيمالز ايج ريفايف. الى شريتو لو سيروم اوبتيمالز كتحصلوا اما على كريم النهار او كريم الليل او كريم منطقة العينين بالمجان. وما تنساوش تضيفوا رمز المنتج المختار للطلبية ديالكم. في هذا الشهر الاحتفالي ومن مجموعة عطور جورداني جولد، الى شريتو احد العطرين جورداني جولد مان او جورداني جولد اوريجينال كتحصلوا على سبراي الجسم الخاص به مجانا. والعناية بالجسم، إلا قمتوا بشراء كريم الجسم سواء جورداني جولد سينزا، إكلافام ويكاند أو لوف بوشن، فانتم كتحصلوا على سبراي الجسم من اختياركم بالمجان. وخصيصا في شهر الحب كنقدم لكم عرض رائع ما بين عطور سو فيفر توغيذر للرجال والنساء، فانتم تقدروا تشريو اي جوج من الاختيار ديالكم ب 315 درهم فقط. هذا كيعني انكم كتوفروا 50%. ومن عالم المكياج، الى شريتوا لوحات ظلال العيون والحواجب اون كولور، فانتم كتحصلوا على ماسكارا بيكلاش اون كولور بالمجان. ومن مجموعة لوف ناتور، الى شريتوا كريم الوجه كتحصلوا على جل منظف وقناع مزيل الخلايا الميتة بالمجان. ولتنظيف البشرة بعمق كنقدم لكم عرض مع مجموعة اوبتيمالز، فإلا شريتوا مزيل الخلايا الميتة لبشرة الوجه كتحصلوا على واحد آخر بالمجان. وعند شراء أداة تنظيف البشرة سكين بروسونيك كتحصلوا على علبة رؤوس الفرشاة بالمجان. عرض خاص بمستحضر متقدم مقاوم للبثور نوفيج، في هذا الكتالوج يمكن لكم تشريو جوج وتوفروا 45%. والعناية بالشعر، إلا شريتوا أي شامبوان لوف ناتور من الاختيار ديالكم كتحصلوا على قناع للشعر من الاختيار ديالكم أيضا بالمجان. وكنقدم لكم في هذا الكتالوج مجموعات بخصم 60%. المجموعه الاولى مكونه من زيت الشعر لوف ناتور بزيت جوز الهند، معجون مبيض للاسنان اوبتي فريش، وبلسم تندر كير ب 69 درهم فقط. والمجموعه الثانيه مكونه من البلسم تندر كير من زيت الشعر لوف ناتور ومن مزيل العرق اكتيفيل فيرنس ب 69 درهم ايضا. ما تنساوش تضيفوا رمز المجموعه المختاره للطلبيه ديالكم. والآن غندوزو لفقرة منتوجات العناية بالبشرة. أول مجموعة هي مجموعة اللي كتعالج مشاكل تقدم سن البشرة وفي نفس الوقت كتحارب لون البشرة الغير الموحد، البقع الداكنة والكلف. فمجموعة برايت سوبليم كتقدم حل شامل لكل المشاكل المذكورة، ويمكن استعمالها من طرف جميع الأعمار ابتداء من سن 25 سنة فما فوق. في حال كنتو كتعانيو من ظهور تجاعيد دقيقة وتجاعيد تعبيرية وخصوصا في بداية الثلاثينيات، فضروري إعطاء البشرة العناية اللازمة لمقاومة هذه العلامات. فمجموعة إيكولاجين رينكل باور كتعطيكم ترطيب عميق وتقليص مظهر التجاعيد التعبيرية بنسبة 49% من بعد مرور 20 دقيقة، بالإضافة لتقليص الحجم ديالها بشكل دائم خلال 12 أسبوع فقط. مجموعة نوفيج ألتيميت ليفت كتعمل على تجديد مرونة البشرة ومحاربة التجاعيد العميقة. هذه المجموعة موصى بها للسيدات فوق سن 40 وكتعمل على محاربة الترهل بتفعيل دور الإلاستين في البشرة لإعطائها مرونة أكثر بنسبة 70% خلال 12 أسبوع من الاستعمال. مجموعة نوفيج تايم ريستور للنساء فوق سن 50 نظرا لأن البشرة كتصبح ناضجة وكتحتاج لترطيب عميق وفعالية ضد التجاعيد والبقع الناتجة عن تقدم السن. فالمجموعة كتمكنكم من الحصول على مرونة وترطيب أكثر. مجموعة نوفيج مان فهي مجموعة خاصة بالرجال كتعطي طاقة فورية للبشرة للمحافظة على مستوى الترطيب بالإضافة إلى محاربة علامات التجاعيد على المدى الطويل، وكتمنح نضارة للبشرة بنفس الطريقة اللي كتمنحها لها 24 ساعة من النوم. كنتمنى ان مستجدات وعروض كتالوج شهر فبراير يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم، وموعدنا في كتالوج شهر مارس ان شاء الله.